السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنديروا الدرس ديال تريغونومتري او الحساب المثلثي. هذا درس جديد بالنسبه لثالثه اعدادي. في هذا الدرس غادي تعرفوا على كوسينوس سينوس اي طونجونت والعلاقه اللي بيناتهم وكيفاش كتكون الزاويه اللي كندرسوا فيها هذه العلاقات المثلثيه. بالنسبه للزاويه اللي كندرسوا فيها هذه العلاقات المثلثيه خاصها تكون زاويه حاده او لونغل ايغو، بالفرنسيه هي لونغل ايغو. Dans un triangle rectangle, chaque côté porte un nom spécifique en fonction de l'angle marqué. فالمثلث قائم الزاوية أي ضلع في هذا المثلث عنده اسم ديالو خاص بدلالة الزاوية اللي كندرسوها. مثلا في هذا التريانجل ريكتانجل ABC عندنا واحد الزاوية قائمة اللي هي هذه، وعندنا جوج زوايا حادة، عندنا دو زونغل ايغو، واحد لونغل ايغو سميتها ACB وواحد لونغل ايغو سميتها ABC. باش ندرسو كوسينوس اي سينوس اي طونجونت كيخصنا نعرفو هو الاول لو كوتي اوبوزي اللي هو الضلع المقابل، وخاصنا نعرفو لو كوتي ادجاسون اللي هو الضلع المحادي. غادي نحدد لكم في هذا المثلث لو كوتي اوبوزي اي لو كوتي ادجاسون. غنعتبروا هاد الزاويه، نعتبروا الزاويه سي، هاد الزاويه سي لو كوتي اوبوزي ديالها هو الضلع المقابل. لو كوتي اوبوزي هو الضلع المقابل، يعني الضلع اللي متقابل مع الزاويه. هذه هي الزاويه سي، فين هو الضلع اللي متقابل معها؟ هو الضلع AB. اذا هذا اللي سميتو الضلع المقابل او لو كوتي ادجاسون، هذا سميتو لو كوتي، هذا هو لو كوتي اوبوزي à l'angle ACB pardon ACB. هذا هو لو كوتي اوبوزي، الضلع المقابل. الضلع المحادي او لو كوتي ادجاسون، لو كوتي ادجاسون هو الضلع اللي مشترك بين الزاويه الحاده والزاويه القائمه. فين هو الضلع اللي مشترك بين الزاويه الحاده والزاويه القائمه؟ هو هذا الضلع AC. هذا هو لو كوتي adjacent à l'angle ACB، le côté adjacent à l'angle ACB. وبالنسبه للضلع اللي بقى سميتو لي بوتينوز، هذا ديجا شفناه في الدرس اللي فات، هذا سميتو لي بوتينوز، الوتر. هذا الشيء بالنسبه لونغل سي، بالنسبه للزاويه سي. اش غنقولوا على الزاويه سي؟ واش هي زاويه حاده ولا زاويه قائمه ولا زاويه منفرجه؟ اش غنقولوا عليها؟ هي زاويه حاده، لونغل ايغو. خاص الزاويه تكون، الزاويه اللي كندرسوها خاصها تكون لونغل ايغو، خاصها تكون زاويه حاده. اذا الزاويه ACB اي لونغل ايغو. وحتى الزاويه بي راها لونغل ايغو. هاد الزاويه بي الضلع المقابل ديالها او لو كوتي اوبوزي ديالها ماشي هو لو كوتي اوبوزي ديال الزاويه سي. الضلع المقابل بالنسبه للزاويه بي هو AC، هو اللي متقابل معها. لو كوتي اوبوزي بور لونغل بي سي لو كوتي AC et le côté adjacent pour l'angle B est le côté AB. هذا هو الضلع المحادي بالنسبه للزاويه B، وهذا هو الضلع المقابل بالنسبه للزاويه B. ماشي نفس الحاجه بالنسبه للزاويه C. الضلع المحادي والضلع المقابل كيختلف على حساب الزاويه اللي كندرسوها. دابا غندوزو لو كوسينوس. اشنا هو لو كوسينوس؟ كيفاش غادي نحددو لو كوسينوس ديال الزاويه؟ بالنسبه للزاويه سي لو كوسينوس ديالها، الزاويه سي لو كوسينوس ديالها هو لو كوتي ادجاسون sur l'hypoténuse. Le côté adjacent, la longueur de côté adjacent sur la longueur de l'hypoténuse. باش نحددو لو كوسينوس ديال لونغل سي هو خاصنا نعرفو الطول ديال AC ونعرفو الطول ديال BC. لو كوسينوس ديال الزاويه سي هو الطول ديال AC على الطول ديال BC اللي هو ليبوتينوز. اذا الكوسينوس ديال سي، كوسينوس ديال الزاويه
cos ACB égale longueur de côté adjacent de C, de l'angle C, sur longueur de l'hypoténuse. إذا لو كوسينوس ديال هاد الزاوية هو طول ديال الضلع المحاذي على الوتر، والسينوس ديال الزاوية سي، السينوس ديال الزاوية ACB هو لو كوتي اوبوزي سور ليبوتينوز. بالنسبة للكوسينوس كنديرو لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوز، ولكن في كوسينوس كنديرو لو كوتي اوبوزي سور ليبوتينوز. إذا سينوس ACB est égal à la longueur de côté opposé de l'angle C sur longueur de l'hypoténuse. هاد جوج علاقات هما اللي غادي تخدموا بهم في هذا الدرس، لو كوسينوس اي لو سينوس. هادو خاصكم تعرفوهم تحفظوهم عن ظهر قلب، ما خاصكمش تنساوهم. هادو هما باش غتخدموا هذا الدرس كامل، وهما باش غتخدموا في الامتحان. غنديروا ليكزامبل على لو كوسينوس اي لو سينوس. غنعتبروا واحد لو تريونغل ريكتانغل ABC et la longueur de AC est égale à 6, la longueur de BC est égale à 8 et la longueur de AB est égale à 3. دابا شنو هو سينوس ديال ولا لو كوسينوس ديال BCA؟ كوس BCA يعني الزاوية سي. شنو هو لو كوسينوس ديال الزاوية سي؟ لو كوسينوس ديال الزاوية سي هو la longueur de côté adjacent sur la longueur de côté de l'hypoténuse. La longueur de côté adjacent sur la longueur de l'hypoténuse. عندنا l'hypoténuse كيساوي 8 و لو كوتي adjacent ديال الزاوية سي، حنا كندرسو الزاوية سي يعني لو كوتي adjacent ديالها هي AC. شحال كتساوي 6. قلنا لو كوتي adjacent هو لو كوتي اللي كيكون مشترك بين الزاوية سي والزاوية القائمة. إذا غنديرو لو كوتي ادجاسون كيساوي 6 اللي هي لو كوتي ادجاسون هي AC سور ليبوتينوز هي BC. غنجيو نعوضو بالقيمة ديالهم. AC كتساوي شحال؟ كتساوي 6 و BC كتساوي 8. غادي نختازلو كتساوي 6 على 8 هي 3 على 4. إلا حسبتوها في لا كالكولاتريس تعطيكم 0.75. إذا هذا هو لو كوسينوس ديال الزاوية سي. بالنسبة لو سينوس الزاوية سي كيساوي الضلع المقابل أو لو كوتي اوبوزي سور ليبوتينوز. لو كوتي اوبوزي سور ليبوتينوز. شنو هو لو كوتي اوبوزي بالنسبة للزاوية سي؟ لو كوتي اوبوزي هو لو كوتي AB، هو الضلع اللي متقابل مع الزاوية سي. إذا غنديرو AB sur l'hypoténuse هي 8. باردون l'hypoténuse هي CB. غادي نعوضو بالقيمة ديالهم. AB كتساوي 3 و CB كتساوي 8. 3 على 8 هي 0.375. هذا هو ليكزامبل ديالنا بالنسبة للسينوس والكوسينوس. اشنا هي طونجونت؟ تعرفنا على كوسينوس ديال الزاويه الحاده، وتعرفنا على لو كوسينوس ديال الزاويه الحاده، وبقى لينا طونجونت.
tangente هو le côté opposé sur le côté adjacent. غنديرو العلاقة ديال tangente ديال الزاوية ACB مثلا هو le côté opposé على le côté adjacent. هذه العلاقة ديال لو طونجونت. بالنسبه للطونجونت نقدروا نعوضوا هذا لوبوزي لوبوزي سور لادجاسون بسينوس على كوسينوس. طونجونت ديال ACB هي السينوس ديال ACB على لو كوسينوس ديال ACB. دابا حسبنا لو كوسينوس ديال بي سي ا ولقيناها 0.75. كيفاش غنعرفوا الزاويه بي سي ا شحال كتساوي، شحال من دوغري، شحال كتساوي الزاويه ا سي بي ولا بي سي ا شحال كتساوي؟ حنا كنعرفوا غير الكوسينوس ديالها وكنعرفوا السينوس ديالها، ولكن ما عرفناش شحال كتساوي هاد الزاويه. هذه معروفه شحال كتساوي، هذه كتساوي 90 درجه، ولكن هذه وهذه ما عرفناش شحال كيساويو. دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي تعرفوا الزاويه شحال كتساوي انطلاقا من الكوسينوس ديالها او من السينوس ديالها. مثلا باش نحسبوا عندنا مثلا كوسينوس ديال بي سي ا، مثلا عندنا واحد الزاويه، عندنا واحد المثلث مثلا ا بي سي، غندرسوا هاد الزاويه سي، عندنا لو كوسينوس ديالها، لو كوسينوس ديال ا سي بي كيساوي 0.75. وحنا بغينا نعرفوا القيمه ديال الزاويه سي شحال كيساوي من درجه، واش 30 درجه، واش 20 درجه ولا 40 درجه. حنا ديجا عندنا جوست لو كوسينوس ديال ا سي بي اللي هو 0.75. كيفاش غنعرفوا الزاويه شحال كتساوي؟ حنا ديجا عارفين بلي هذه كتساوي 90 درجه، هذه ما عارفين شحال كتساوي. باش نعرفوا شحال كتساوي غنمشيو كالكولاتريس سيانتيفيك، ماشي كالكولاتريس العاديه، خاص ضروري تكون عندك كالكولاتريس سيانتيفيك. Il faut bien régler la calculatrice scientifique en mode de degré، حيت بزاف ديال لي مود غدير مود دوغري، غتمشي لواحد البلاصه فيها مود غتكليكي عليها وغتبان لك دوغري، افيشا لك في الكالكولاتريس دي. الا بانت لك هاد دي في الكالكولاتريس يعني راه حولتيها لمود دوغري. عاد غتمشي غتكليكي على شيفت، كاين واحد بوطون مكتوبه فيه شيفت غتكليكي عليه وغتكليكي على كوس، واحد البوطون مكتوبه فيه كوس غتكليكي عليه حتى هو، غدير اونتر بارونتيز 0.75 0.75. ملي غادي تكتب بحال هكا غتافيشا ليك كوس موان 1. الا كليكيتي على شيفت او كوس غتخرج لك كوس موان 1 ديال 0.75 وغتخرج لك هنا القيمه ديالها اللي هي 41.4. 41.4 يعني كتساوي تقريبا 41 درجة، يعني هاد الزاوية هادي كتساوي 41 درجة. يعني إلا عندك كوس كيساوي 0.75، كوس موان 1 هو 41 درجة. نفس الحاجة بالنسبة للسينوس، إلا عندنا مثلا واحد الزاوية كتساوي 4/7، غنديرو سينوس موان 1 ديال 4/7 كيساوي تقريبا 35 درجة. كتعطيك اكزاكتومون 34، كتساوي 34 فاصلة شي حاجه بحال هكا. العمليه ماشي مضبوطه، ولكن حنايا فاش كتعطينا الفاصله كناخذوا لا فالور ابروشي، هذه سميتها لا فالور ابروشي ماشي لا فالور اكزاكت. لا فالور اكزاكت هي 34.8، ما عرفتش شحال ديال الارقام كاينين هنايا. غتاخذ انت لا فالور ابروشي القيمه المقربه. حتى نفس الحاجه بالنسبه للكوسينوس موان 1 خرجت لنا كتساوي 41.4، حنا غنديروا 41 دوغري. ديما الفاصله فاش كتكون فاصله 5 للفوق، الا عندك هنا 5 للفوق كتكتب 42، واللي عندك 5 لتحت يعني اقل من 5 كدير 41. بالنسبه لهنايا عندنا 41.4، يعني
4 أصغر من 5 غنديرو 41 درجة 41 دوغري. هنايا درنا سينوس موان ديال 4 على 7 خرجت لنا 34.8 و8 أكبر من 5 يعني غنديرو 35. 34.8 قريبة ل 35 يعني غنديرو كتساوي 35 درجة. هنا 41.4 قريبة ل 41 غنديرو 41 درجة. نفس الحاجة باش نحسبو سينوس موان ديال 4 على 7 غنديرو شيفت سينوس ونديرو اونتر بارونتيز 4 على 7 وغادي تخرج لنا القيمة اللي هي 34.8 وحنا غنديرو القيمة المقربة اللي هي 35 درجة.